تلطم الناس صدورا بالكفوف. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اليوم ذكرى عاشوراء، ذكرى مصابة عبد الله الحسين سلام الله عليه. احنا هنا جئنا لنعزي فاطمة الزهراء سلام الله عليها، ونعزي الرسول صلى الله عليه وآله بهذا المصاب الجليل. والحمد لله موضوع عزاء في هذه السنة كان شيء غريب ولا يوصف، من ناحية حضور الناس من شتى أنحاء أوروبا، حتى أنه شفنا كثير من السيارات جاية من أوروبا لمدة 10 أيام، حتى أنه يحيون ذكرى عاشوراء في المملكة المتحدة. بالنسبة إلى أنه الإنسان ماذا يحصل أو ما هو إحساسه بذكرى عاشوراء الحسين عليه السلام، نحن نقدر نقول بأنه الحسين عليه السلام ذكراه خالدة في القلوب في العروق مع جريان الدم، مو بس إحنا حتى أولادنا، حتى إن شاء الله الجيل القادم. يعني إحنا ذكرى الحسين عليه السلام نقدر نقولها بأنه ذكرى تأخذ درس حتى لغير المسلمين، لغير الجالية الإسلامية، بأنه إنسان يقتل قبل 1450 سنة، لكنه هذا الوفاء من محبين ومن موالين علي بن أبي طالب، هذا الوفاء ما يخلص وما ينتهي، ونحن نظل أوفياء لدم الحسين عليه السلام. وإن شاء الله نعلم أولادنا بأنهم يظلون أوفياء لدم الحسين عليه السلام ويتعلمون الحرية من الحسين عليه السلام. بالنسبة إلى هذا السؤال الجميل بأنه هل نستمر في ذكر الحسين عليه السلام، أولا ما حد ما يجبرنا بأنه إحنا نذكر الحسين عليه السلام، ولا أحد يقدر يمنعنا من ذكر الحسين عليه السلام. احنا في بلدان أوروبية، في بلدان غير مسلمة، لكنه الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى عندنا الحرية التامة بأنه نذكر الحسين عليه السلام، وسنستمر في ذكر الحسين عليه السلام. واحنا بالنسبة لنا ما قاعد نقدم أي شيء من أجسادنا أو من فشي يعني نضحي به، إنما كل ما هنالك قاعد نضحي بوقتنا للحضور في المجالس الإسلامية. لكنه التاريخ يثبت بأنه الناس اللي ضحوا ياما ضحوا بأيديهم، بأرجلهم، بقتل، بجلد، بتعذيب لذكر الحسين عليه السلام، وما قدر بأنه أحد يوقف ذكر الحسين عليه السلام. وسنستمر نحن وأولادنا والجيل القادم وأحفادنا وأصباطنا مثل ما آبائنا وأجدادنا علمونا. إن شاء الله احنا نتوفق بأنه نعلم أولادنا وأحفادنا والأصباط والجيل القادم، نعلمهم بأنه يكونون مع الحسين عليه السلام، والله لن يمحو ذكر الحسين عليه السلام إلى أبد الآبدين إن شاء الله تعالى. وإحنا نشكر الشباب في عزاداري.com على تضحياتهم وعلى عملهم الجيد، وهذا توفيق من الله سبحانه وتعالى بأنهم يتوفقون باللغة الإنجليزية لإيصال صوت الحسين عليه السلام، ولإيصال اسم الحسين، ولإيصال مسيرة الحسين عليه السلام إلى الجالية الغير الإسلامية أو إلى الجالية اللي ما تتكلم اللغة العربية بل هم يتكلمون اللغة الإنجليزية، إن كان بالبوسترات اللي موجودة في الشوارع اللي هاي ظاهرة جديدة هالسنة هاي. نشكرهم على هذا العمل، وأنه الويب سايت مالتهم أنه الناس تقدر تدخل وتقدر تتفهم معنى الحسين عليه السلام وما هي مسيرة الحسين عليه السلام.